شوفوا، خزانه هكذا ولا خزانه هكذا ولا خزانه هكذا، كاع كيف كيف، اسمهم Nova، Nova Plus. دوكا حبيتو خزانه بالابواب ولا خزانه بلا ابواب؟ Bon، انا خليتكم هكذا كيما راكم تشوفوا échantillon كيما هذا باش تشوفوا à peu près الخزانات تاعنا كيفاش جاي التقسيم الداخلي تاعهم. Par exemple هذه، شوفوا معايا التقسيم الداخلي تاعها، شوفوا كيفاش جاي ما شاء الله. عندكم الناس اللي تحب عندها ارتفاع كبير وتحب دير بلاكار فوقه، هذا هو اللي يخرج عليكم. Surtout ثاني عندكم تحبوا ثاني ديروا اضافه في الابواب اللي هي المرآة، ثاني هاي ليك ثاني كيف تجي. ولا حبيتوا ثاني تديروا ابواب normal، هاي اللي كيف تجي. وهذه في la dimension كبيرة كاع فيهم اللي راهي 2 مترات 40 على 2 مترات 60. تبقى معايا، راح نزيد نوريكم اللي يجوا في الارتفاع قل من هكذا. راني خليت لكم الابواب مفتوحة باش تشوفوا كيفاش العمق تاعهم، شوفوا شحال الداخل في البلاكار تاعهم ولا عندكم التحتاني. تبع معايا، شوفوا هنايا عندكم هادو ثاني او الارتفاع تاعهم 2 مترات 10، وكل وحده السعر تاعها. والحاجة الاكيده انه السعر تاعهم ما راحش يكون بزاف غالي، راح يكون ابتدائي من 3 ملايين و700، والخدمة والتوصيل وكلش علينا ان شاء الله.